طن ده جاموس وحلى وطن ده بلاستون وحلى صابون ده لوحم وحلى شوري ده لوحم وحلى صار ده سبق مسالم وحلى مساليم انغخان وحلى ده بودوستن وحلى ده بلاستون وحلى ده ورودة ماشوان البورتوبيل وحلى برشون ده جامم وحلى برشون ده بادنون وحلى ده من دانجي ده شملو وحلى ده شكورجي ده براكو وحلى ده شكروتيغة بلاشتكين وحلى ده لو كان جاعدو بو وحلى.